السلام عليكم، مساء النور، مساء الانوار، مساء الفل والسعادة. واش راكم خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحة رمضانكم. على بالي هاد الايامات راكم غير تجارة وهنا ولهي هنا ولهي. واش نقول لكم، ربي يقدرنا ويقدركم ان شاء الله، وربي يتقبل منا. رانا في العشرة الاواخر، ماذا بيا والله تكثروا من الاعمال الخيرية، تكثروا من تلاوة القران، من الصلاة، قيام الليل والدعاء. اذا الروتيني تاع نهار اليوم رايحة نكون بعيدة. كي نقول لكم بعيدة ماشي معناتها رحت ولا، ولكن ماشي في داري، ماشي في كوزينتي كما تعودتوا عليا. اليوم راني معروضة، راح نكون غير كيما ال princesse. اليوم نوض سقم روحي ونعطيها. قلت نخمم واش ندير حويجه هكا نديها في يدي، حاجة تاع دار يعني، ماشي تاع القضيان تاع برا. باينة بلي نقضيو كاش ما dessert، كاش ما مشروبات، كاش ما هكذا حوايج تاع البرا. mais قلت لا غير ندير حويجه تاع الدار. قلت ندير هاد البسبوسه، تبعوا معايا كيفاش درتها. donc اول حاجة رايحة نبدا بها هي الشربات. الشربات واش ندير؟ درت كاس تاع سكر، كاس هذا اللي يهز 220 ولا 250 تاع ام وليد. نزيد لها كاس تاع ماء، كاس معمر تاع ماء. حنبدا بالشربات هي الاولى باش تزرب تبرد لي. وهنا عندي كاس تاع عصير البرتقال، عصير تاع تشينا، d'accord. تقدروا ديروا نص تشينا ونص قارص، اللي يحب الحماضه. انا نحب الحماضه، انا كون صبتها هذه بكله وقارص صراحة. donc راح ندير كاس تاع تشينا عصير، اني صفيته جماعة، ونحطو دركا يغلي. juste ما يهز الغليه نحسب له 10 دقائق maximum، 8 دقائق 10، من 8 حتى ل10، ونطفي عليه باش يزرب يبرد لي. هذاك هو طابلي la pâte. دوكا نروحو la pâte. pour la pâte واش عندي؟ عندي زوج حبات، زوج عظمات، زوج عظيمات، الله الله. عندي zeste تاع citron، دير هكا رشه مليحة. اللي عنده عقده من ال zeste تاع ال citron ما يديرش، انا ما عنديش عقده. اسمها من هذاك البوشور تاع معاه سكر فانيلا. على باليش وعلاه شرالي هذه، عندي قرن ما شريتش هذه la vanille تاع les sachets، بعثها لي درك الزوج كي قلت له جيب لي الخميره، بعث لي معاها هذه. bon نخلطها مليح. حبيتو ديروا بال batteur ديروا. هنا نزيد لها نص كاس تاع سكر ونخلط ثاني مليح حتى نحس بلي حبيبات السكر دابو نوعا ما. ونروح نجيب الزيت ثاني نديرو نص كاس. هي من الاحسن تحطوها على دفعات يكون احسن، وتخلطوا bien في المرحلة هذه حتى يدخل مليح الزيت في البيض ولا في العظام. كان وحده قالت لي جوجو علاه تقولي البيض ولا غير هكذا برك، راني نهضر قلت لكم غير باش يفهموني كامل الولايات، وان شاء الله يكون كلامي مفهوم للجميع. حنا في قسنطينه نقولوا العظام، ها العظام. voilà شوفوا خلطوا très très bien دوك العظام مع الزيت حتى يتمازجوا مليح. ايضا واش نروح نزيد معاها، عندي pot تاع yaourt nature، هذا لي sans goût ما فيه حتى ذوق. اللي ما عندوش يقدر يدير نص كاس تاع الحليب، بصح من الاحسن هذا ما هوش غالي، à part اذا ما لقيتوهش متوفر يعني في منطقتكم. دركا نزيد نمزجو مليح، ودركا نزيد كاس تاع دقيق. شوفوا الدقيق ديروه متوسط، ما يكونش خشين وما يكونش رقيق تاني رطب، ديروه متوسط. لكن شفتوا الدقيق تاعكم ما فيه بزاف الحبة الرطبة، نقصوا له شوية، صيروه، نحيوا شوية الحبة هذيك الرطبة وديروا وحطوا الباقي. شوفوا درت كاس ورايحه نزيد تقريبا ربع كاس. دوكا نحط قدامي ربع كاس ونشوف. مرات نطيحوا في دقيق يشرب ومرات نطيحوا في دقيق ما يشربش. المهم الدقيق اني ناكد انه يكون متوسط. جبت قدامي تقريبا نص كاس ورايحه نحط هكا ربع، نجرب بالربع ونشوف، لانه la pâte تبان لي bien ودقيق دوك يزيد يشرب اكثر، مانيش حابتها تكون ناشفة بزاف. راهي مليحة. ديروا كاس وربع في زوج عظمات. درك ça dépend على حساب حجم العظمة تاعكم، لكن عادت كبيرة بزاف ولا صغيرة، وثاني ça dépend على حساب نوعية الدقيق اللي عندكم. على هذه ديما مرات ندير لكم هكا حاجة تاع عينكم ميزانكم يا اخي. voilà الشربه تاعي هاني طفيت عليها، هاي صونات لي la cuisinière. دوكا نحطها تبرد. نحطها تحت عين باردة تزرب تبرد لي ليه ليه. وهذه نجيب le moule نتاعي، مانيش راح نزيدها. شوفوا هاني خليت ربع، شفتوا؟ نجيب le moule تاعي ولا السنيوه اللي راح ندير فيها. bien sûr ما ندهنها ما والو، لانه البسبوسه فيها كمية مليحة من الزيت. donc نفرخها. السنيوه تاعي القطر تاعها ولا الطول العرض تاعها 23 سنتيم على 23 سنتيم، ونخبطها زوج خبطات، واحد زوج. حطوها في فرن يكون مسخن مسبقا. كي تحمر من تحت ومن الفوق نطفي عليها ونجيو نحطوا لها شربات. نزرب نروح نوجد روحي باش نشوف واش نلبس باش نروح. شوفوا لي الله يبارك كيفاش خرجت. هذا وين خرجتها راهي سخونة. حبيت برك نعت لكم la couleur والخفه، والله جات ريحتها طالعه. شوفوا ديك التحميره، على بالي الكاميرا ما تمدش حق la photo، بصح تاع الصاص نقدم لكم هنا للشمس بلاك تشوفوها خير. لا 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 لا، شوية تزغد l'image، بصح المهم تاكدوا يا اخي، تعرفوني كي نقول لكم على حاجة تاكدوا. راهي جات الله يبارك الله يبارك تسخف la couleur تاعها. دوكا نروحو نجيبو الشربات وهي تكون باردة. انا كي شفتها بقات دافيه يعني دكيتها في الفريجيدير، نروح نجيبها ونشربها. voilà شوفوا كي تكون هذيك الشربات تغلي يا اخي، دير الرغوه تاع البرتقال من فوق. هذيك الرغوه نحيوها، هذيك الصفوره هكا بالبيوضه هذيك ماذا بكم. شوفوا نصبوها هي تشرب، ما فيهاش خلاص الفرينة، فقط بالسميد ولا الدقيق، والدقيق يكون متوسط، ونشربوها هكا بالعقل. هي راهي تشرب هكا، تجيكم السواسوه قد قد. دوك تشرب، نخليها تشرب مليح واحد الساعتين ولا باش نقطعها. راح نخليها هكا تشرب في غردها، ما نقيسها ما ندور بها ما نروح ليها ما والو، نخليها هكا تشرب في غردها واحد الساعتين ولا نقطعها ونزينها. OK درك نقسموها. راح نقسمها امامكم. بسم الله، بسم الله على قداه نديرها، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة، صح. بسم الله. voilà اما التزيين زينتها تزيين خفيف. هذا واش كان عندي في الدار، درت لها ماشي مربع، مثلثات تاع citron، وهذاك راهو شوية noix de coco وشوية le zeste تاع القارص المبشور تاع الليمون. زينتها هكا في المربعات تاعها، غلفتها papier film وديتها معايا في يدي. وهذه la robe اللي حبيت نلبسها كنت شاركتها معاكم من قبل، نهار شريتها نظن العام اللي فات في العيد، والله نسيت واش من عيد، شريتها normalement العام اللي فات. حويجه simple كنا دايرة تاع الدار، هذا ما كان. لبست حويجاتي، وجدت روحي. وتصوموا الصحة لهنا، وصحة فطاركم. سيدي واش تقولي؟ قولهم نحبكم طاطاواتي، نحبكم طاطاواتي. شوفوا la tenue اللي شريت. صحة عيدكم. مازال العيد، كي يوصل العيد نقول لهم نعت لهم اللبسه اللي شريتها لك هذه تاع 100,000. دوري هذه la veste خاطي، جاتها على الكيف. نشكر في بنتي. قالت لك العروسة تشكرها امها ولا فمها. عادي لهم مع السلامة، نحيهم فمك. او كي تعودوا تضحكوا ضحكوا غير بشوية. مرة على مرة نحب نحط لكم هكا بنتي كي تعود تتعقرط. هذه هي، وجدت روحي وجدت وليداتي ورحنا حكمنا فراد برك من قدام الدار. و déjà اصلا كان الوقت قريبه، كان الوقت كان تقريبا الوقت هذا 6:30 بالك ولا سما، كان تقريبا قرب المغرب. حكمنا الطريق الله الله. شوفوا كنت رايحة وفرحانه، رايحة وفرحانه. علاش؟ على خاطر الحمد لله رب العالمين في العائلة تاعنا مازلنا محافظين على هذيك الملمه غير ماشي غير تاع الوالدين. الوالدين راهم لازم يسمى، ماشي حاجة تاع ضياف ولا، بصح الخالات العمات والله نحمد ربي ونشكره على هاد العقلية اللي مازلنا محافظين عليها. ان شاء الله يا ربي كامل يثبت الصلة بيناتكم، ان شاء الله يا ربي جميع واحد مقطوع ولا محروم من اهله ربي يرجعوا لاهله. والله راني في عواشر وراني يعني صايمه هذا الوقت هذا اللي راني ندير لكم في المونتاج. شوفوا الفرحة يعني كيفاش يستقبلوا. الحمد لله رب العالمين كنا ملمومين. كانت خالتي هذه ربي يحفظها كي عرضتنا، عرضت الوالدة، عرضت خالتي الاخرى، بناتها المتزوجات، انا واختي متزوجات، بناتنا ولادنا. شوفوا même هما كي جاو عندنا ثاني كيف كيف، خالاتي بناتهم بناتهم مازلنا محافظين على بصحي قلبها. ناس تعرض بالغماقه وناس تعرض بالغمايق. لا قلتي قولي مالا تمسخروش حنا. احنا الغمايق vive العرام. الله يبارك الله يبارك. اني مرة على مرة نخليكم تسمعوا الحقيقة، يعني كيفاش رانا عايش، كيفاش راني في هذاك ال mouvement هذاك. تعرفوا كان توانيس بزاف والضحك بزاف على هذيك كوبيت الاصوات، كان هرج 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 كبير. même si تاني كي تلمينا في دارنا، شوفوا مازلنا حنا نتلموا، تلمينا في دار خويا، تلمينا في دار اختي، تلموا عندي. راح تاني نشارك معكم فيديو نهار تلموا عندي. هذه هي، ربي يدوم المحبة، ربي يعطيهم الرزق ان شاء الله. خالتي نقول لك ربي يدومها عليك نعمه ويحفظها من الزوال، وربي يبارك لك في رزقك وصحتك ومالك وبنيتاتك ووليداتك، وربي يهنيك على وليداتك ان شاء الله. وربي نتوما تاني اللي راكم تسمعوا فيها يا ربي ان شاء الله ندعي لكم ربي يرزقكم كل هنا وكل خير وكل سعادة وكل شفاء لكل مريض وكل فرحه وكل هناء بين زوجين. وهذه هي ان شاء الله ربي يتمم لكم واش راه كاين في قلبكم بالخير وبالصحه يا رب العالمين. فوتنا سهره مليحة، انا نقول لكم صحة سهريتكم، وكثروا من الملمات هذه خاصة في رمضان، يعني occasion مازال الحال، كثروا من هذه الملمات، فرحوا زهاو وضحكوا، الدنيا راهي فانيه. انا نقول لكم بقاو على خير في وصفات اخرى وفيديوهات اخرى، مع السلامة.